المجال اللي بعده هو الجيم ديفلوبمنت، وده المجال الممتع جدا واللي بيجمع بين البرمجه والابداع. اي لعبه بتلعبها على الكمبيوتر او الموبايل او حتى على الانترنت كلها اتعملت عن طريق الجيم ديفلوبمنت. الفكره هنا انك بتتعلم ازاي تبني لعبه كامله من الصفر، تتحكم فيها بالشخصيات، القواعد، النقاط، وكل حاجه موجوده في اللعبه. خلينا نبسطها كده. اول حاجه تحتاجها هي محرك اللعبه اللي هو الجيم انجن، وده المكان اللي هتبني فيه اللعبه. اشهر المحركات اليونيتي باستخدام لغه سي شارب، ومناسبه جدا للمبتدئين، وكمان تقدر تعمل بيها العاب موبايل وكمبيوتر. والانريل انجن بتستخدم سي بلس بلس، ممتازه للالعاب الكبيره والجرافيكس القوي، وبالمناسبه دي اللي اتعمل منها ببجي عامه. وبعدين هنتعلم البرمجه والمنطق داخل اللعبه، ازاي الشخصيات تتحرك، ازاي النقط بتتحسب، ازاي الاحداث تحصل بشكل تلقائي. ده كله عن طريق كتابه الكود اللي بيحكم اللعبه بالكامل. ليه تتعلم المجال ده؟ لانه ممتع جدا، هتحس انك بتخلق عالم كامل من افكارك. تقدر تبدا بمشاريع صغيره، ومع الوقت هتقدر تعمل العاب اكبر 3D او VR، وتتعلم التعامل مع الجرافيكس، الصوت والشبكات. نصيحة صغيرة للمبتدئين: ابدأ بيونيتي مع سي شارب لأنها سهلة وتشوف نتيجة واضحة بسرعة. ركز على مشروع صغير، حاول تفهم تعمل لعبة بسيطة وتفهم كل قواعد اللعبة. كل ما تكبر مشاريعك هتتعلم حاجات أكبر وتبقى مبرمج ألعاب محترف.